بعد ما شفنا في الفيديو السابق دياغرام دو كلاس. شنو هو دياغرام دي كاد ديوتيليزاسيون؟ يعني لي زاكتور او الفاعلين او الناس اللي تتعاملوا مع السيستم ولا في السيستم وعندهم دي تاش ولا عندهم شي حويجات نصيدهم. Nous souhaitons développer une application permettant de gérer les régions des pays de l'Union de Maghreb arabe. هذه عاديه ما كاين حتى حاجه فيها دياغرام دي كاد ديوتيليزاسيون. حكم عندنا اكتور chaque région est un nom et appartient à un pays. هادشي ديال diagramme de classe. Les régions contiennent des circonscriptions administratives. يعني بعض المقاطعات ayant un nom et une population. هادشي ديال diagramme de séquence. La région a une circonscription principale. هادشي pour simplifier on suppose que deux هادي différents ont la même population. ما عندناش مشكل. هادشي كامل معلومات في diagramme de classe كما شفنا في الفيديو السابق. Les utilisateurs de l'application peuvent passer des tests de connaissance. يعني غيكون عندنا un utilisateur comme acteur. قال لك les utilisateurs de l'application peuvent passer des tests. تيصايبوا des tests de connaissance يدوزوا وبالتالي غيكون عندنا واحد لاكتور سميتو غنسميو utilisateur. إذا نسمي واحد لاكتور utilisateur ها هو. فوالا نسميو utilisateur. utilisateur voilà وهاد لي زوتيليزاتور تيدوزوا لنا واحد الكاد ديوتيليزاسيون اللي هي باسي il passe des tests وغنصايب واحد الغولاسيون عاديه بين هادي مع هادي فوالا. اذا الحمد لله انا بديت وخاصني واحد اطار نورمالمون يكون مستطيل باش نقدر نكمل الخدمه ديالي. قال لك سيدي passe des tests de connaissance. Chaque test contient des questions du genre. متفق معاك هنا c'est-à-dire pour chaque question nous avons 3 réponses. هادشي ما عندناش. On retient pour la question de la réponse de l'utilisateur et on enregistre le test pour le test la date de passation et on lui affecte un numéro automatique. هادشي كاع في diagramme de classe. إذا on retient pour la question la réponse de l'utilisateur. هادشي ما عندناش بهذه. Les administrateurs de l'application ont pour rôle de gérer les payés. شوف معايا هاد l'administrateur يا اما راه هو ان سامبل utilisateur ولكن يقدر يورث من حكى شنو هو l'administrateur هو ان utilisateur ولكن عنده دي بريفيليج اخرين نقدروا نديروا لي ريطاج. اذا غيكون عندنا يقدر يكون اما دير اكتور عادي سميتو ادمينستراتور بلا ريطاج ولا تقدر دير هنا لي ريطاج. هاد غدير واحد لاكتور ها هو هذا غنسميو ادمين ها هو ادمين. اما تخليه بوحدو راه ما عندناش حل واحد عندنا بزاف ديال الحلول. اما تخليه بوحدو ولا دير ليه واحد لا ريطاج من هذا لهذا بلا هذا يا ريت من يا هذا الادمين هو حاله خاصه ديال ليوتيليزاتور او سميتو فوالا. هي الحمد لله عندنا لي ريطاج ولا تخليها عاديه وهذا غيخدم خدمته. اذا هذا عنده مجموعه ديال ليطاج كما قلنا. نشوفوا اش قال لنا اش يدير لادمينستراتور شنو هما الحويجات اللي تيدير لادمينستراتور فوالا. اش قال لك هنا اش قال لك l'administrateur هذا de l'application gérer les pays les régions et les circonscriptions. il permet de gérer. اذا غنمشيو هنا غنزيدو هنا نمشيو عند gérer. اذا غنديرو هنا بحال قلتي gérer gérer l'application voilà l'application ونقدروا نديروا هنا واحد الغولاسيون دانكلود. شوف معايا مع جيري غنديروا 3 وحده ديال لي بيي وحده ديال لي سيركونسكريبسيون وحده ديال لي ريجيون ونقدروا نديروا واحد انكلود بين كل وحده وحده. ها وحده لان بحال قلتي ان موني جينيرال. شوف معايا انكلود يعني بحال قلتي يعني اوكو اشي انكلود هي ملي تاكزيكوتا جيري تندوزو من ليكزيكسيون ديال هذه بحال قلتي ان سو موني انكلود بحال قلتي واحد الموني جينيرال وواحد الموني اخر تفهمنا. وهاد لادمين شنو هو اللي تيدير هاد لا غولاسيون فوالا. ما بغيتيش كاين حل اخر سامبل هو انك دير لادمين جير تقدر دير بحال هكا جيري لي بيي
وتقدر دير وحده اخرى جيري لي ريجيون. كل وحده دي ادمين عند هذه وادمين عند هذه وادمين عند هذه بلا ما تقدر لنا دي انكلود، ولكن حل اللي بغيتي. وحده بقات جيري بحال قلتي ان منيو جينيرال، زعما كاين الجيستيون هي بصفه عامه والجيستيون ديال لي بي وهذه هما حالات خاصه. تاني نقدر ندير هاد لوبيراسيون ديال انكلود، ما كانش تقدر دير القضيه اوتوماتيك جيري سور كونستركسيون هذيك المقاطعات. فوالا كما قال هو. فوالا نجي حتى لهنا قال لك سيدي les pays ils peuvent aussi se servir de l'application comme les utilisateurs décrits. يعني حتى الادمين شوف معايا، حتى الادمين عنده نفس الخواص ديال ليوتيليزاتور، وبالتالي غيباسي حتى هو اش غيباسي حتى هو دي تيست. فوالا علاش؟ لان شوف معايا مزيان هنا قال لك سيدي on retient de l'utilisateur. قال لك هنا قال لك سيدي ils peuvent aussi se servir de l'application comme les utilisateurs. ومادام les utilisateurs تيدوزوا دي تيست حتى l'administrateur يقدر يدوز des tests. La gestion des utilisateurs est faite par un responsable. Voilà. Il effectue bien évidemment les autres opérations de l'administration. إذا عندنا واحد السيد شنو هو اخر la gestion des utilisateurs est faite par un responsable. إذا غنقدروا نزيدوا un responsable في l'application. حتى هو يا ريت من utilisateur، حتى هو بتخليه عادي خليه. فوالا هذا شي تسمى اش قلنا هذا سميتو هذا اش كنا في التكست سميتو ان ريسبونسابل، سميتو ريسبونسابل. فوالا اذا سميتو ريسبونسابل فوالا. وهذا ريسبونسابل عند اما دير لي ريطاج ولا تخليه عادي الا بغيت. اش يدير هذا ريسبونسابل؟ قال لك اسيدي قرا لي التكست نشوفوا لاطاج ديال ريسبونسابل شنو هي. لا جيستيون اش يدير؟ لا جيستيون ديال اش؟ دي زوتيليزاتور. فوالا دي يوزرز. فوالا وغتجي هنا عاديه هنا ها هي عاديه. فوالا ولا بغيتي كاع دير ثاني لي ريطاج من هذا لهذا راه عاديه. ريسبونسابل حتى هو شوف حتى ريسبونسابل حتى هو عباره عن شنو هو عباره عن يوتيليزاتور. ها هو تقدر دير ليه هذه اللي بغيتي، تقدر دير ليه هذا ليريطاج. فوالا لا جيستيون دي زوتيليزاتور. نمشيو ان شاء الله نشوفوا ثاني il effectue bien évidemment les autres opérations d'administration. تيدير لي زوبيراسيون شنو d'administration. اذا غنمشيو عند هنا il effectue ها هي il effectue les opérations d'administration. effectuer opération d'administration admin. فوالا وهذا الحمد لله عندنا هذا الناس اللي عند هذا الحمد لله بخير. هذا ان كا ديوتيليزاتور ان دياغرام دي كا ديوتيليزاتور. قال لك سيدي pour pouvoir utiliser l'application passer les tests consulter les et gérer هذه l'utilisateur doit s'authentifier. وبالتالي غنمشي هنا شوف l'utilisateur اش غيدير ثاني؟ اش قال لك هو s'authentifier. برافو الله يحفظك. اي حاجه تيديرها هي غادي نجيبوها هنا. فوالا نجيبوا هذه لهنا الحمد لله عاديه اوثنتيفيكاسيون. نقدر نجي هنا فوالا اوثنتيفي فوالا. وتقدر حتى هذاك الشيء جاري لابليكاسيون، يعني قبل ما يجاري لابليكاسيون خاص شي يدير تي اوثنتيفيا. وبالتالي غنقدروا نديروا شنو غوبيلاسيون نديروا انكلود من جاري حتى لعند هذه بحال قلتي موني جينيرال. فهمتي يعني ما دار هذه لا ماشي الا قعدت دارت هذه ما دير هذه تتسمى اكستند، باش تتسماش انكلود تتسمى اكستند. اكستند هي ما دار هاد لوبيراسيون تدار هاد لوبيراسيون بحال لا بونك. اذا تسبى لي انا اكستند. فوالا شنو هي اكستند؟ هي ما دير واحد لاطاش حتى فوالا حتى دير واحد لاطاش اخرى. اذا لا كاع على ما بغيتيش دير الاكستند هذه
شنو يقول؟ قول. تقول لي لا واقيلا لا والو، قول لي اشنو هي الديفينيسيون ديال اكستند و انكلود. لا اكستند هي واحد لاطاش تستلزم واحد لاطاش اخرى. انكلود لا انكلود هي وحده داخله في الاوبيراسيون ديال الاخرى. انكلود راه وسطه، فهمتي؟ بحال كون عندك مثال جيري لا ريجيون داخله في وسط جيري لابليكاسيون بحال واحد الانترفاس جلوبال، و ام موني سو موني هو دوك الحويجات هادو انكلود. اكستند شي اكستند هي ما دير واحد لاطاش دير واحد لاطاش، هي اكستند يعني تستلزم هذه، يعني قبل ما نروتيري الفلوس تنتوثنتيفيا في لا بنك. المهم انا اللي يقدر انا نكون خاطئ وتقدر تكون عندكم الصحه. انا فراسي انكلود يعني ان سوموني، واكستند هي واحد.